Good afternoon والسلام عليكم. أنا الأب فادي ضوء، رئيس مؤسسة أديان. أديان هي مؤسسة للتنوع والتضامن والكرامة الإنسانية، مقرها في لبنان وتعمل على المستويين المحلي والدولي. يسعدني ويشرفني أن أدير الحوار في هذه الجلسة المهمة عن دور الإعلام في تعزيز نشر الرسائل الإيجابية عن التسامح والتنوع، وأدعو للانضمام إلينا لهذه الجلسة الأستاذ إبراهيم التميمي، سعادة الدكتور عبد الله بن محمد الفوزان، والسيدة نينا كوفالسكا موتليك. سوف أتحدث غالباً في اللغة العربية، وعندما أتوجه للسيدة نينا كوفالسكا موتليك سوف أتوجه إليها باللغة الإنجليزية. عادة نقول في اللغة العربية بأن الإعلام هو السلطة الرابعة في المجتمعات. أظنني أن هذا القول كان ينطبق على الإعلام قبل نشوء السوشيال ميديا، وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن مع انتشار وسائل التواصل الاجتماعي بشكل واسع وكثيف، ربما علينا النظر في مرتبة السلطة الإعلامية. هل لا زالت السلطة الرابعة أم أصبحت بعض الأحيان على رأس السلطات في مجال التأثير على المجتمعات وعلى الرأي العام وعلى العيش معاً بسلام، وخاصة بين الفئات الشابة في مجتمعاتنا؟ أعتقد بأن مجتمعاتنا تواجه خطرين: خطر الجهل وخطر الخوف من الآخر، ولذلك تأتي هذه القمة العالمية للتسامح. وهنا أريد أن أشكر القيمين على هذه القمة، معالي وزير التسامح الشيخ نهيان مبارك آل نهيان، رئيس مجلس أمناء المعهد الدولي للتسامح، وكل القيمين على هذه المبادرة. تأتي القمة لتجاوب على هذين الخطرين: خطر الجهل المتبادل تجاه بعضنا البعض، وخطر الخوف من بعضنا البعض. وهذين الخطرين طبعاً يولدان ابتعاداً وانعزالاً وعدائية، وكل ذلك يقوض التسامح والعيش معاً وثقافة التنوع والانفتاح على الآخر. ومن هنا تأتي الحاجة إلى الإعلام بمعناه الواسع، بما يشمل وسائل التواصل الاجتماعي، بحيث نحتاج إلى مواجهة الجهل بمعرفة الآخر، ومواجهة الخوف بالانفتاح على الآخر، والتواصل معه وبناء العلاقات السليمة معه. يسعدني أن أعطي الكلام لمتحدثنا الأول في هذه الجلسة، الأستاذ إبراهيم التميمي، وهو مدير برنامج البحرين لأفضل الممارسات، وله اختصاص في مجال وسائل التواصل الاجتماعي. أستاذ إبراهيم، ربما السؤال الأول، وخاصة بما يتعلق بوسائل التواصل الاجتماعي، هل نستطيع القول بأن وسائل التواصل الاجتماعي اليوم هي سيف ذو حدين؟ يعني عادة عندما نتحدث عن خطابات الكراهية يذهب فكرنا مباشرة إلى وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن هل نستطيع أن نقول أنها أيضاً يمكن أن تسهم في بناء التسامح وخطاب الانفتاح على الآخر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، وسائل التواصل الاجتماعي بنظري إلى حد مارس 2017 كانت متجهة باتجاه دعم خطاب الكراهية، ولكن ما بعد مارس 2017 حدثت مجموعة سياسات تغيرت في السوشيال ميديا، تحديداً في وسائل التواصل الاجتماعي في التويتر واليوتيوب والإنستغرام، غيرت كثير من استخدام هذه المنصات لدعم خطاب الكراهية. سأذكر بعض الأشياء الخاصة بهذا الأمر. رسول السلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. وتفسيرها اليوم في نظري أن السلطان هو القانون، وتطبيق القانون
يغير المجتمع أكثر من الموعظة. في الإمارات في هناك نموذج قانون تقنية المعلومات، جرائم تقنية المعلومات يعتبر قانون رائد في الإمارات أو في العالم تحديدا. هذا القانون ردع الكثير من خطاب الكراهية وخطاب واستغلال منصات وسائل التواصل الاجتماعي لأغراض العنف وغيرها. إذا تذكرون قصة جو كوكوس النائبة البريطانية عن حزب العمال، بعد مقتلها صدرت على موقع تويتر 50,000 تغريدة تشيد بالقاتل وتدعو إلى مزيد من العنف. الانتخابات الكينية في عام 2007 شهدت مقتل 10,000 شخص وتشريد تقريبا 1,000,000 شخص. عندما أعيدت هذه الانتخابات في 2017 استغلت وسائل التواصل الاجتماعي الخوف المزروع داخل الإنسان الكيني، وأعادت إغراق المجتمع الكيني في هاشتاجات وصور قديمة تثير العنصرية لتدفع المجتمع الكيني مرة أخرى إلى العنف. قصص كثيرة تتحدث عنها السوشيال ميديا. بعد 2011 وأحداث العالم في 2011 صدر تقرير خطير في الأمم المتحدة من منظمة التنمية البشرية UNDP. التقرير كان بعنوان درء المخاطر. أضيف لهذا التقرير معيار مهم جدا، معيار الشعور بالرفاه، لأن كثير من علماء الاجتماع وعلماء الاقتصاد أكدوا على أن كثير من المشاكل التي حدثت في العالم كانت بسبب تدهور الخدمات العامة وعدم شعور الإنسان بالرفاه. تحت هذا المعيار مؤشر أكثر خطورة، مؤشر الثقة في الآخر. لما قيس هذا المؤشر على العالم العربي، أفضل دولة في العالم العربي حققت 36%، كانت المملكة العربية السعودية، أجابوا 36% من الآخر جديرين بالثقة، بينما المجتمعات الأخرى وصلت في العالم العربي إلى أن نسبة الثقة في الآخر 7%، وهذا كان مؤشر خطير جدا. مؤشر السعادة في العالم كل سنة يرتفع لكل العالم، إلا العالم الإسلامي سنويا ينخفض نصف في المية، وهذه مؤشر خطير جدا يجب أن ننتبه له. بحثت عن كلمة tolerance وpeace وdiversity باللغة الإنجليزية واستخدامها في وسائل التواصل الاجتماعي، وجدت أن المجتمع الأمريكي هو الأكثر في العالم استخداما لهذه المفردات بنسبة 53%. من بعد المجتمع الأمريكي هو المجتمع الهندي. المجتمع الأسترالي يستخدم هذه الكلمات بنسبة 19% فقط في محادثاته وخطاباته. لذلك هيئة حقوق الإنسان في أستراليا بدأت تدريب المجتمع على استخدام هذه الكلمات في التعبير عن قضاياها الإثنية. أما في العالم العربي فاستخدام هذه الكلمات بالإنجليزية 1.9% only. لما جيت أبحث عن كلمة تسامح وسلام وتنوع، وجدت أن أكثر دولة في العالم العربي أو في العالم تحديدا تستخدم كلمة التسامح هي دولة الإمارات، وأكثر دولة في العالم بنسبة 36%، وأكثر دولة في العالم تستخدم كلمة التنوع في السوشيال ميديا هي سلطنة عمان. أعتقد أنا أن هناك الآن بدأ المجتمع المدني، هو تحركات المجتمع المدني ضغطت على سياسات وسائل التواصل الاجتماعي بالتغيير. 15 منظمة في العالم من حقوق الإنسان شكلت شبكة لمكافحة التمييز ومكافحة العنف في وسائل التواصل الاجتماعي، وبدأت بالضغط خاصة على موقع يوتيوب، لأن اليوتيوب كان يبرز إعلانات كثيرة تحرض على العنف. في البداية اليوتيوب رفض، ثم رضخ قليلا، فشكل بول اوف كونسلتنت في 15 خبير من جهات حكومية ومنظمات دولية. بعد فترة الشركات استجابت للضغط فسحبت إعلاناتها من موقع يوتيوب. تولت جوجل عملية التغيير. عندما تولت جوجل عملية التغيير استطاعت أن تحذف 150,000 فيديو من موقع يوتيوب يثيرون الجدل، وخاصة في الجدل الديني. وهذا كان الكلام في مرحلة التغيير هو في شهر مارس 2017. الجيش الأمريكي وضع فكرة وتطورت من خلال الشركات روبوت بعنوان ديب موجي، وهذا الروبوت اليوم تقريبا خلال 6 شهور استطاع أن يحلل 2.5 مليار تغريدة على التويتر، ويعمل سيجمنتيشن حق التغريدات المحرضة على العنف وغيرها. احنا عندنا مشكلة في السوشيال ميديا، مثل ما في غسيل أموال في الفلوس هناك غسيل بيانات. في بعض الدول أو بعض الجزر متساهلة جدا في خطاب الكراهية، لذلك برامج إخفاء الهوية تنضج وتكثر في هذه الدول. فمسألة إنشاء مواقع إلكترونية مسيئة للأديان، مسيئة للعنصرية، مسيئة،
تكثر في هذه الدول. لذلك يجب وضع نوع من أنواع السياسات العالمية الآن التي تقلل أو تعزز عملية الشفافية في المعلومات. مقررة حقوق الإنسان التي سافرت إلى ميانمار أكدت في تقريرها في عام 2014 أن نسبة المعلومات المضللة والتي تحرض على العنف والكراهية والصادرة من السوشيال ميديا كبيرة جدا. لذلك عندما دعا أحد المدونين البورميين، مدون بلوجر في بورما، إلى عملية التعايش، هو الذي قاد هذه الحملة. فالسوشيال ميديا الآن أنا في نظري بدأت تتغير، خاصة من عام 2017. توجد تجارب كثيرة في أفريقيا. في أفريقيا توجد تجربة في كينيا، هناك إذاعة في كينيا أصبحت اليوم هي نموذج للعالم. انتقلت هذه الإذاعة إلى رواندا، ومن بعد ذلك إلى كثير من في الكونغو الآن بدأت تكرر هذه التجارب. فأعتقد أن مستقبل السوشيال ميديا متجه باتجاه أفضل، باتجاه التسامح. شكرا لهذه النظرة التفاؤلية. يعني انطلاقا من العام 2017 كما تفضلت تغير الوجهة العامة إذا استطعت القول لمضمون وسائل التواصل الاجتماعي لتصبح إن شاء الله يعني أكثر إيجابية، ولكن هذا يدل على طبعا ضرورة مواجهة خطابات الكراهية إذا أردنا أيضا أن نرسل رسالات إيجابية تعزز التسامح وثقافة التنوع في المجتمعات. شكرا، وسوف نعود لمناقشة هذه المسائل أكثر في الجولة الثانية من الحوار. سوف أنتقل الآن إلى اللغة الإنجليزية لمن يحتاج إلى ترجمة. Mesnina Kowalski-Motlik. So you are from Poland, yes. European, and you are here in Dubai, in the UAE, in the Arab world, and you have an extensive experience. We were exchanging before this panel about your experience in the media and in mainstream media, also in Poland, but in a global, I would say, in a global mission working with media. So my first question for you, in addition to more personal experiences that we can hear them maybe later, but my first question would be, do you think that media is contributing to foster, to promote tolerance, and especially among different cultures and civilizations, let's say between Arab and Europeans? Is media really contributing to promote tolerance between people from different civilizations, or it's sometimes being also, or I mean, what is the balance today? First of all, thank you very much for inviting me. I feel honored, and I'm a big fan, almost a citizen of the UAE in my heart. And I think this is the best place on planet Earth to hold such a meeting, because this is the place of absolutely tolerance and respect for every nation. Coming back to your question, Professor, I think that media should play an obvious role, positive role in uniting people, in building respect, especially in difficult times, in the times when especially Europe is experiencing an influx of refugees, which creates social tensions and, as always, something which is unexpected, something which is strange and unknown, creates fears and emotions. So clearly we are experiencing, the world is experiencing an influx of populism and nationalisms, and this is a movement which we observe throughout Europe, but also in the United States. So hopefully media will be responsible in building tolerance and an idea of dialogue and coexistence, which would lead to mutual respect in countries which are now having to cope with a new social situation. I come from Poland, but I was brought up in the United States, and I have a German husband and blood of probably 15 nationalities flowing in my veins. So I accept and respect absolutely every nation. I work for international media for hundreds of titles on promoting the image of my country and
and the business relations. So yes, I observe that the media has a huge role in that, but of course also plays a very manipulative role politically if allowed. Thank you. If I may add another question to continue this discussion, taking the very relevant example of the refugees in Europe now and how much this issue is being used by populist and far-right politics in Europe, you know. So I would ask you, with your extensive experience, I mean, based on your work with international media also, what are the conditions, I would say, to make media contribute facing this kind of populist wave or dangerous, I would say, politics in Europe today? I would say that the refugee issue is being used by media in every country of Europe, and of course it is being used to make a point, and it is very popular, a very popular populistic claim. It is not an easy one to solve because I think things happen too quickly and a little bit out of hand. But the interesting thing is that the strongest media opinions come from countries who haven't invited or accepted a single refugee. So it shows that it is being used to scare people of the unknown risk or threat. And that's why it all starts with education and upbringing. If we observe children playing in the sandbox, they don't notice their colors, they don't notice the differences, they just play. It is the adults that teach them a lack of tolerance and explain the differences between them. Children don't have that. So the role of the family and the role of education, I can say that my daughter, whose name is Sarah Motlik, and everybody is asking me, is she Arabic? No, she's not. She's Polish-German, but she just happens to have an Arabic name. I don't know why. She went at age 4 to the American school in Warsaw, where she was taught 3 things only: respect, responsibility, and safety. And she was coming home with an Arabic girl saying, "Mommy, mommy, but please make sure you serve only chicken." She wasn't saying it tolerating a difference, she was respecting that difference. And that's why she will never have a problem loving a person anywhere in the world. It all starts with the home and the family and the education. Thank you. Thank you for bringing education also to the panel, because media is also in a way educating people or forming their behavior and their mindset. And thank you for mentioning that tolerance that we are striving for is not only this passive attitude, it's this proactive respect towards others and other traditions. And the reason I mentioned education and upbringing is that we have to be critical when we deal with the media and realize when we are being manipulated. That is the role of. In the second round, I will ask you about the media literacy and how we have also to teach our young generation about this. We'll come later to this question. أود الآن أن أنتقل إلى سعادة الدكتور عبد الله بن محمد الفوزان. أهلا وسهلا بك سعادة الدكتور. حضرتك الأمين العام لمركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني في المملكة العربية السعودية، وكلنا يعلم الدور المهم لهذا المركز، وأظن أستطيع القول أنه التوأم للمركز الدولي للملك عبد الله بن عبد العزيز في فيينا الذي كان ممثلا أيضا في الجلسة السابقة. سعادة الدكتور، يعني ما هو رأيك بالنسبة للإعلام وخاصة انطلاقا ربما من دور المركز؟ هل المركز يعتمد على الإعلام كأداة لتعزيز الحوار، أو هل هناك مبادرات مرتبطة بالإعلام؟ وما رأيك بشكل عام بدور الإعلام في مجتمعاتنا العربية لتعزيز ثقافة الحوار والتسامح والانفتاح على الآخر؟ شكرا. شكرا بروفيسور فادي. دعني بداية أقدم الشكر الجزيل حقيقة للقائمين على هذه القمة، قمة التسامح، التي
جعلت من مركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني طرفا في مثل هذه المناقشات التي تدور حول قضية مهمة تدخل في صميم عمل مركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني. وأنا سعيد جدا بأني أنا أيضا أوقع مذكرة تفاهم اليوم مع الإخوان القائمين على المعهد هنا المعني بالتسامح، فهذه خطوة جميلة جدا. وأيضا هي سرور لي أنا شخصيا بأني أكون أمام هذا الجمع الغفير من المتنوعين في مذاهبهم وأديانهم وألوانهم وأشكالهم، وبالتالي هذا فخر لي، وهذه حقيقة تجسيد حقيقي لمفهوم التسامح. أنطلق من ما الذي يحدث في عالم اليوم. طبعا أنا متخصص في علم الاجتماع، وبالتالي نحن ننظر إلى قضية الإعلام باعتباره ظاهرة اجتماعية إنما هو من صناعة الإنسان. ما الذي حدث خلال 20 سنة الماضية، تحديدا خلال العقدين الماضيين، هو أنه انتقل الإعلام من كونه أداة في يد النخب السياسية والنخب الثقافية إلى إعلام متاح للجميع، فأصبح العالم كله إعلام، أنا إعلامي وأنت إعلامي، فلم يعد هناك تلك السلطة التي كانت تمارسها النخب السياسية والنخب الفكرية والثقافية على وسائل الإعلام لتوجيه الرأي العام. فهذا الدخول الهائل من قبل هذه الماسز الكثيرة والأعداد الهائل مليارات من البشر جعلت هذه الأدوات حقيقة اليوم في واقع لا يمكن ضبطه ولا يمكن التحكم به، وبالتالي أصبحت الرسائل التي تقدم عبر هذه الأدوات أو المنصات ليست منضبطة بضوابط أخلاقية أحيانا ولا بقوانين تردع مثل هذه الممارسات. هناك خطابات كراهية، هناك حقيقة بث لرسائل من قبل أناس قد يجهلون كما تفضلت الأستاذة قبل قليل كيفية التعامل مع وسائل التواصل الاجتماعي. هناك أيضا من ليس مؤهلا لأن يبث مثل هذه الرسائل. فنحن نعيش اليوم حقيقة حالة من الارتباك، كون أن البشر كلهم أصبحوا إعلاميين، وأصبح كل إنسان قادر على أن يبث ما لديه، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. فبالتالي العالم اليوم هو مسؤول عن ضبط مثل هذا. نحن مررنا بتجربة طويلة جدا، هناك جماعات لها أهداف تدميرية للبشرية، هناك أشخاص وأيضا لديهم أهداف خاصة، ربما يبثون رسائل العنصرية والكراهية وإلى آخره. وهناك كما تفضلت أيضا الأستاذة هناك جماعات تريد فعلا أن تهدم هذا العالم. فإذا نحن كبشر مطلوب منا حقيقة بأننا نتدخل في هذه المرحلة التاريخية المهمة، وإلا ستنتقل العالم إلى مرحلة من الصدام الغير طبيعي والمدمر للبشرية بشكل عام إن لم نتحكم بهذا المفاصل. لأن كل الدراسات التي عملت أثبتت قدرة وسائل الإعلام كأقوى مؤثر. انحسر دور الأسرة حقيقة، انحسر دور المؤسسات التربوية الأخرى أمام سلطة هذا الإعلام المنفلت الذي أصبح الكل يستطيع أن يمرر من خلاله ما يشاء دون ضوابط. ولذلك هنا يأتي مسؤوليتنا في الضوابط. نحن عودة إلى سؤالك في مركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني، نحن نعتبر أن الإعلام ووسائل التواصل الاجتماعي تحديداً هو شريك استراتيجي بالنسبة لنا لنشر مفاهيم الحوار، نشر مفاهيم التعايش، نشر مفاهيم التسامح، وأيضا نبذ العنصرية وغيرها من القضايا التي نحن في المركز نعمل عليها منذ نشأته. بطبيعة الحال يعني من حسن الحظ أن من أسس هذا المركز حقيقة وساهم في تأسيسه هو معالي الأستاذ فيصل ابن عبد الرحمن معمر حقيقة، وهو أستاذي وهو الذي يعود له الفضل بعد الله سبحانه وتعالى مع زملائه في تأسيسه. لكننا نحن أتينا على أنقاض حقيقة عمل جبار في هذا المركز، وكان الإعلام شريك لنا. مشاهير السوشيال ميديا المحترمين جعلناهم شركاء معنا في بث رسائلنا، التواصل مع القنوات الفضائية أيضا المعنية بأننا وضعنا خطط استراتيجية إعلامية لبث ما لدينا، مثلا استطلاعات الرأي
التي توجد لدينا في المركز نتائجها نبثها مباشرة عبر وسائل الإعلام المختلفة بما فيها وسائل التواصل الاجتماعي. أيضا لدينا الدراسات والبحوث التي نقوم بها عن التعايش، عن التسامح، المؤشرات التي نخرج بها نبثها أيضا عبر وسائل التواصل الاجتماعي. فممكن حقيقة هالجانب الخير في الجانب الإعلامي ممكن استثماره حقيقة لمجابهة هذا المد الآخر الذي يكثف العنصرية، يكثف الكراهية، ويكثف خطابات العدائية تجاه الآخر. أعتقد أننا كمؤسسات نستطيع حقيقة أن نعمل سوية مع الإعلام والإعلام المحترم لنقل رسائلنا الإيجابية كمجابهة أيضا لهذه المحاولات المشوهة التي تريد حقيقة أن تبث الكراهية والعنصرية وتريد فعلا أن تحقق تدمير البشرية للأسف. فهذا تقريبا أتمنى أن يكون إجابة على سؤالك، وآسف على التطويل أو الإطالة. شكرا دكتور. يعني كل ما سمعناه يؤكد على أن فعلا الإعلام وخاصة بوجه التواصل الاجتماعي أصبح سيفا ذو حدين، ولكن هناك الحد الإيجابي الذي يسرني يعني أن ننهي هذه الجلسة هلا في جولة أخيرة سريعة حول البعد الإيجابي، يعني استثمار هذا الإعلام وخاصة وسائل التواصل الاجتماعي إيجابيا، وخاصة يبدو أن الفئات الشابة بشكل خاص في المجتمعات العربية من الشباب والشابات يعني هم ناشطون جدا على وسائل التواصل الاجتماعي، كان تويتر أو فيسبوك حسب يعني الدول المختلفة، وبرأيي أنهم طواقون لمضمون إيجابي وليس فقط ناقلون لمضمون سلبي. هناك تجربة مؤخرا في العام الماضي أطلقت مؤسسة أديان موقع اسمه تعددية لنشر ثقافة التنوع، ومن شباط يعني من الشهر الثاني 2017 حتى الآن أصبح عدد مستخدمي الموقع أكثر من 34 مليون مستخدم من العالم العربي. هذا يدل أن الشباب والشابات يبحثون عن مضمون إيجابي. فماذا تقولون للشباب، لعنصر الشباب اليوم في العالم العربي وفي العالم بشكل عام بدقيقة واحدة، لأنه شارف الوقت على النهاية، أو دقيقة ونصف لا أكثر، كختام لجولتنا. تفضل دكتور تميم. أنا أعتقد أن وظيفة صناعة الإيجابية هي قد تكون وظيفة حكومية بالدرجة الأولى. في تجربة في الإمارات أنا ألاحظها شهريا، كل مؤسسة حكومية تصنع هاشتاج إيجابي، والمجتمع غالبا فولو يتبع. إذا كان الإعلام قائد ويستطيع أن يحرك المجتمع فالمجتمع يتبعه. فواحدة من الأشياء اللي ممكن أن تأسسها في الدولة هي موضوع صناعة الترند إيجابي. الشغلة الأخرى اللي أنا أدعوكم للاطلاع عليها، في البحرين عندنا تجارب كثيرة. البحرين لو كانت إنسان راح يكون عمره نصف عمر آدم عليه السلام. آدم عليه السلام عمره حسب الذاكرة الدينية 10,000 سنة، الذاكرة الدينية اليهودية. البحرين عمرها 5,000 سنة. ففي ممارسات إنسانية كثيرة في التفاعل الإنساني والتعايش في البحرين. في عندنا مسيحيين بحرينيين من أصل، مش مقيمين، يهود، بهرة، بوذيين، مسلمين، سنة وشيعة، وبكل أنواع السنة والشيعة اللي موجودين. والتعايش عالي جدا في البحرين. كل ما يصدر على وسائل التواصل الاجتماعي ليس له أساس من الصحة. عندما تأتي إلى البحرين في مساحة 500 متر مربع تجد كنيسة ومسجد ومأتم. فهناك في فرق. في البحرين عندنا تجربة في الحكومة، مدونة سلوك للموظف الحكومي، ستايل شيت، قل ولا تقل على وسائل التواصل الاجتماعي. إذا خرج عن هذا الإطار يصبح محاسب. هي جزء من المذكرة التفسيرية لقانون العقوبات أيضا. أنا أعتقد أن احنا الآن بصدد نقل تجربة سنغافورة. سنغافورة لها تجربة في التربية والتعليم، أن الطفل المسلم يعيش في بيت الطفل الملاو، والطفل الصيني البوذي يعيش في بيت. جزء من المنهج المدرسة، ما يبرز على السوشيال ميديا هو جزء من التربية، جزء من الإعلام، جزء مما يغرس فيه في البيت. شكرا. وأنا يعني أكرر ما قلته، أنه استعمال هاشتاجات إيجابية، هاشتاج إيجابي. أذكر أنه هاشتاج هذه القمة هو tolerance for all. إذا كنا عم نعمل تويتينج بيكون منيح كمان نذكره. The last comment in 1 minute or 1 minute and a half, if you would like to mention something, and specifically for youth today. Yes, I would like to say that all day today we have been talking about
tolerance in the religious, political aspect, and I think it's worth reminding of the micro scale that every child can be cyberbullied. And social media is a very diverse place where you can have a lot of information, exchange of pictures and a lot of friends, but it's also a place which can be dangerous for our children. So once again, on the micro scale, social media can be wonderful. Social media can be very, very dangerous to children, but also to companies. Black PR can kill a brand, can kill a company or hurt it significantly. So while thinking about the large scale of the most important issues, I think we have to bear in mind also the risks coming to each and every one of us. Thank you for reminding us this aspect of safety, حماية خاصة الأطفال من الأثر أو الخطر الممكن أن يتأتى عن وسائل التواصل الاجتماعي. سعادتك كلمة للشباب بالختام. أنا أقول بروفيسور فادي حقيقة والجمهور الكريم، وسائل التواصل الاجتماعي بقدر ما فيها من الخطورة إلا أنها أحدثت حالة من التفاعل العالمي بين شباب وشابات من أصقاع العالم. تلك العزلة الفكرية والثقافية والمكانية التي كانت سابقا تكسرت أمام وجود هذه الأدوات. أتمنى أن نجعل من هذه وسائل التواصل التي جعلتنا من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب ومن أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب نتواصل معا، أن نستثمرها في بناء ما يسمى فكرة التسامح، التعايش، تقبل بعضنا بعضا، وتقبل الاختلافات واحترام الخصوصيات الثقافية لبعضنا البعض. وسائل التواصل الاجتماعي نعم ممكن أن تكون أداة من أدوات السلم العالمي إذا وظفت بالشكل، لكن على المؤسسات وعلى المثقفين والنخب ومؤسسات التعليم أن توظف هذه الأدوات، وأن يكون المحتوى الذي يقدم من خلاله وأن يستثمر في هذا الشباب باعتبارهم هم الجهة الأكبر في استخدام وسائل التواصل الاجتماعي، أن يوجهوا إلى تقديم رسائل تقرب ولا تبعد، تنشر قيم التسامح وتقبل الآخر أكثر مما أن حتى نستطيع أن نغلق هذا الباب الخطير الذي يمكن من خلاله أن تنفذ الكراهية والصراعات الدولية لا سمح الله. شكرا. أود أن أشكر المتحدثين الثلاث في هذه الجلسة وأشكر الحضور الكريم. آسفا على أنه لم يكن الحوار تفاعليا كما هو اليوم على وسائل التفاعل الاجتماعي ولضيق الوقت، ولكن طبعا كل ما سمعناه نستطيع أن نستثمره إن كان على وسائل التواصل الاجتماعي أو في إغناء خبراتنا بعضنا مع بعض. ويبقى الإعلام وسيلة، والمضمون علينا أن نجعله مضمونا إيجابيا تفاعليا إن شاء الله. شكرا لكم جميعا. شكرا.